السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا مزيان وعلى خير. نشارك معكم جزء من التقديه الشهرية اللي فيها الاغلبية التكملة تاع كرتون رمضان باش هكا نساليو ان شاء الله تعالى. هذا هو الشهر ما يعني الاخير باش غادي يجي رمضان باذن الله الا بقينا في الحياة طبعا. فكان خاصني شي حويجات كملتهم باذن الله وصافي، الله يجعل شي بركة حتى رمضان باذن الله يا ربي الا بقينا في الحياة. وكانت خاصنا شي حاجة طبعا راه غادي ناخذوهم. المهم حنا غير كما دائما كنقول يعني كنكاليو شي شوية وصافي، وكنقصوا علينا بزاف المصاريف اللي غادي تزاد علينا في رمضان، وكنستغلوا هكا الا كان des promos ولا كان شي تخفيضات ولا كان قبل ما يتزاد وقبل ما راكم عارفين. فهاد الجزء ديال التقديه الشهرية خديتها غير من بيم ومن كازيو، يعني باقي الهري باقي ما خديتش وما غاديش ناخذ منه بزاف. الحمد لله عندي شي حويجات غادي نستغلهم في stock، يعني غادي نبدا ناكل واخا خديت راه غنبدا صافي، يعني راكم عارفين مع التحضيرات المسبقة وهذا، فغادي تستغلي هاد التقديه اللي راكي خديتيها. غادي نبداو ببيم، نبدا لكم بهذا. هذا ايبلي موالفه كناخذ ديال نص كيلو كيدير ب 34 درهم. Alors هادو دايرين promotion كيلو ب 53 درهم، يعني الا جينا نحسبوا نص كيلو normalement شي وحده كتعيط في الزنقة، normalement نص كيلو 34 درهم يعني كيلو 70 درهم، فهذا 53 درهم، يعني راه تبارك الله واحد 17 درهم ناقصه. فبالنسبه ليا مزيانه. اخوات اللي قالوا لي هربل اللي ممكن ديريه راه ما عرفتش ليه وما صدقش ليا. المهم انا كنفضل هذا وصافي، بنين بزاف صراحة الله في les salades فين يبان شي روز انا كيعجبني بزاف. فالمهم هذا 53 درهم من بيم. هذا كذلك دايرين فيه promotion ناقصين واحد 2 دراهم، normalement كيدير 30 درهم دابا دايرين 28 درهم فاصلة. فيه 450 غرام، يعني المهم على نص كيلو. ما لقيتش كيلو، انا ما كرهتش كيلو mais خديت 3، يعني كل واحد فيه نص كيلو تقريبا على ود التحضيرات ديال رمضان باذن الله تعالى. مادام فيه ناقصين شي شوية، واصلا انا كنت باغا نشري صراحة الله ما كنتش عارفه كاع واش ناقصين فيه شي حاجة. هذا دائما كناخذو علاش فيه خليط ما بين الفرماج الاحمر الايدام والموتزاريلا، ديك التعليكه فيه والبنه فيه، فما كاينلاش غنشري الموتزاريلا بوحدها الايدام بوحدو. فقلت كناخذ دائما، انا كل شهر كناخذ هذا، دائما كناخذ هاد ال paquet. دابا راه درت خديت 3 لان راه غادي نحتاجو طبعا بزاف. فالمهم كل واحد فيهم 28 درهم كما قلت لكم. المهم اللي عاقلة عليه راني غنقولو، اللي ما عاقلاش راه غادي نشوف اللائحة. الاخوات راه 27 درهم، راني قلت 27 درهم فاصلة 90، يعني 28 درهم كما قلت لكم. شي صحابي قلت شي حاجة اخرى. المهم هادو سباكيتي او سباغيتي 4 دراهم ونص، دايرين فيها promotion كانت ب5 دراهم ونص، نقصوا فيها درهم. المهم خديت جوج. هذه ديال القمح كتعجبني هذه بزاف، زوينة بنينه وشي شوية كتاخذ الوقت على العادية، ولكن زوينة ما كتعجن ما حتى شي حاجة، يعني بالتجربة شحال من مرة. طون ما خديتش حبات صغار، هذا فيه 400 غرام ب 34 درهم، 400 غرام ب 34 درهم. فغادي نحتاجو على ود les cigares هكايا بالجبان والطون راكم عارفين. فلهذا قلت اللهم ناخذ حك كبير باش نستعملو كامل وصافي. هادو دائما كناخذهم، هادو كي ب 4 دراهم ونص، 4 دراهم ونص. خديت للوليدات ب 10 دراهم، سميتو ما طيبت لهم والو اليوم وخاصهم يديو ال goûter للمدرسة، فخديت لهم هادي. هاد les sauces tomates جوج الاستعمال هاد الشهر، يعني نستعملهم، وجوج غادي نخليهم على ود هكا رمضان باذن الله. كرطون رمضان ب 7 دراهم و90 الوحدة، كينفعوا بزاف بزاف يعني طط. واخا درت انايا دوك القراعي تاع التصبير، ولكن راه استهلكتهم صراحة الله، لان طلعات المطيشه، فبعض المرات كنضطر انني ناخذ شي قرعه ما بقاوش عندي بزاف. المهم خديت هادو بحساب les pizzas و les pâtes، هادو كيديروا 16 درهم. هاد les fromages sandwich حتى هو غادي نخليه على حساب رمضان. خمارة تاع الخبز، قولوا لي واش تزادت عندكم حتى نتومايا، لان شتا ما فهمتش زادوا فيها، ماشي غير في بيم لقيتها في الحوانات، فهذاك انا حوانت وقيله زادوا. Mais لقيتها ما فهمتش، حيت انا كنت كناخذها غير من stock عندي، كان عندي بزاف، فكل شهر كنت كناخذ من stock. فمني دابا صافي بقات ليا غير وحده، قلت غادي ناخذ جويجات، فلقيتها ب7 دراهم ونص، يعني زادوا فيها، كانت ب5 دراهم. باكية ديال ال vanille وباكيه ديال الكاكاو الاستعمال الشهري. Hygiénique هذا دائما كناخذو، واعر بزاف، مضغوط، كيدي صراحة الله، خلاص اللي عنده وليدات الصغار ما كاين غير الضياع، عينا ما نعلموهم ولا اله الا الله، ما علينا. المهم راه كما كتشوفوا راه 4 plis، شفتوا كتبان مقلوبه. المهم بعدا راه مضغوط بزاف، كيدير 22 درهم في الحوانت، كيدير 23 درهم، كاين اللي كيدير ليه حتى 25. Les couches، انا باقا واحله غير les couches، لا اله الا الله، مع ولدي الصغير، surtout دابا مع البرد، يعني بالليل ضروري، ماشي كنهضر على النهار، غير بالليل. المهم كناخذ Jenny and Willy، كناخذها من بيم، هذه نمره 5 ب 60 درهم، فيها 32 حبه، حتى هي ميزانية صراحه. فيهم promotion 8 دراهم ونص. هاد les sacs de poubelle كيديروا 10 دراهم و90، دابا 8 دراهم ونص. Congélation كنحتاجهم بصراحه، محتاجاهم دابا يعني في التخزين وفي هذا، كيديروا 18 درهم، فيهم 15 حبه، 18 درهم. هادو des سميتو، ياك ما خديت وحدين اخرين؟ واقيلا خديت وحدين اخرين، حيت انا موافقة ناخذ هادوك les ziplocs، حلهم دابا. لا هما نيت، بغيت ندير معاهم براسي. هادو ساهلين في الاستعمال، وفي نفس الوقت يعني تقدري تغسليهم وتعاودي تستعملوهم، علاش لا. 15 حبه ب 18 درهم. هادي ما عرفتش انا، هذا عمري ما جربت هاد الماركة توكاس ولا توكاس ولا سميتها، ديال تركيا. هاد حك مطيشه كبير غادي نحتاجوه طبعا، وقيله 18 و90، فيه 830 غرام، عمري جربته. قراعي ديال الصوجه حتى هما دايرين فيه promotion، 8 دراهم، 7 دراهم و90، يعني 8 دراهم الوحده، 16 درهم بجوج. الخل 7 دراهم، هذا اللي بالحامض. Papier cuisson حتى هو ما بقاش عندي، راه كيدير لي انا شهرين هذا، ب 13 درهم و90، يعني 14 درهم، 280 ريال. الموطارد والمايونيز 8 دراهم ونص، هذا وهذا. Dentifrice هاد سميتو Power Dent، والله ما عرفت واش داخل في المقاطعة ولا لا. المهم انا حيت Colgate، Signal كاع داخلين في المقاطعه. هذاك سميتو عاوتاني D-White ولا المهم بحال هكايا. المهم هذوك هما داخلين في المقاطعه، فهذا قلت هذا ماركة تركيه، ما كنظنش داخل في المقاطعه، فهذا اختاريته صافي. هذا داير 12 درهم، 12 درهم مزيان، حجم عائلي. صافي هي اخر حاجة اللي خديت من بيم ب 570 درهم، 571 درهم. هادشي باقي الهري ما كاينش. دابا غندوزو التقضيه ديال كازيون اللي تفقست صراحة الله، وهذه اخر مرة غادي نمشي لهذاك كازيون، ما عجبنيش الصراحه، ما كنرتاحش فيه، ما عرفتش علاش، واش مسالة ولف ولا ما نعرف. المهم وهذه ثاني مرة كدار بيا ديال القضية تاع les prix، الاثمنه، كيكونوا كاتبين حاجة وملي كتمشي la caisse كتلقاي حاجة اخرى، تهضري معاهم كيقول لك حكا ما حكا، كنبدلوا الاثمنه كنديروا، ما فهمتش. انا مشيت عندهم اصلا غير على قبل هادو، حيت شفت بانهم دايرين promotion 3 دراهم ونص الوحيده، فيها جوج القطع. فمهم هذه راه برومو، خديت اربعه، يعني اربعة ب 14 درهم. وكناخذ من عندهم شامبوان، هاد الشامبوان حيت ما داخلش في المقاطعة وزوين صراحه، مزيان، كيدير 22 درهم. شنو هو اللي لقيتهم زادوا عليا فيه؟ وغا فيا اللي صدع راسي، نبقى نبدا نبلبل بزاف، ما زيدش ليا نبقى زعما فهمتوا، راك عارفين بحال غادا تجبدي صداع. وهذا كان عليا نحطهم صافي، نقول ليه ماشي مشكل، ولكن كنقول صافي ماشي مشكل. المهم 2 دراهم زايدة هنا و2 دراهم زايدة هنا، ما عرفتش علاش. هنايا كاتبين هكاك حاطين فيها 10 دراهم هاد champignons noirs، حتى في بيم ب 10 دراهم، ولكن انا سبقت كازيون، قلت شنو صافي 10 دراهم، مادام انا عارفه في بيم ب 10 دراهم، قلت ماشي مشكل، نفس الثمن غادي ناخذو. من ف la caisse لقيتهم 11 درهم و90، 2 دراهم زايده. راه واخا تقولي غا 2 دراهم غا درهم، ولكن ندير بحال كتشمتي، بحال كيضحكوا عليك. ما فهمتش يعني نتوما كاتبين واحد الثمن راه بامكاني ناخذ ولا ماشي ولا ما نقدرش، ولكن باش صافي انا ملي كنشوف داك الثمن راه صافي يعني راه قاده عليه، راه غادي ناخذ بهذاك الثمن اللي انا قاده عليه فقط. باش تقولي لي حاجة اخرى هذيك خايبة. كذلك film alimentaire حتى هو ما عرفتش، حتى هو زادو 2 دراهم. انا نعطيكم الثمن. ال film alimentaire ب 15 درهم، وانا شفتو كاتبين فيه 13 درهم، يعني 100% كاتبين فيه 13 درهم وخديته، وهذه 15 درهم. يعني 2 دراهم هنا و2 دراهم هنايا و2 دراهم هنايا، راه غتولي في حوايج اخرى. هذيك راه 2 دراهم على 2 دراهم راه غتقدر تشري لك حاجة اخرى، فهمتي. وقلت ليه علاش هكا، قال لك حكا باقي كنشونجيو les prix. قلت ليه كتشونجيو les prix ديما بالزايد، يعني ما كاينش changement، بالعكس يعني باش كتنقصوا. بقى كيا مسكين كيبقلب في عينو هذاك الشيء، ما عرفتش واش دخل كود شي حاجة باش يزيد في الثمن، الله اعلم. ما بغيتش نسيء الظن، حيت هذيك الخطرة كنت شاركت معكم نفس التجربة. فالمهم ما بقيتش باغا الصراحة، ما بقاش نشري، ناخذ عنده غير الشامبوان غير على قبل المقاطعة صافي. حتى في بيم راه كاين واحد الشامبوان سميتو كابيتول، ما جاش معنا هذاك كيدير القشرة، فاضطريت اني دائما ناخذ من عندهم غير هذا الشامبوان صافي. هادشي اللي غنولي ناخذ من عندهم. هذا ما عرفتش شاركتو ولا لا، هذا معطر الجو كيجي زوين بزاف، كيدير شي 14 15 درهم بحال هكا من بيم هذا. وخديت هاد نسمه الفانيلا صافي. هذا ما كان ياك صافي. هذه هي التقديه، انا نوريها لكم. اللهم زيد وبارك، يعني فقط غير باش تعرفوا يعني كتب لكم باقي الخبيزه. عييت والله تا عييت، حيدت نصها وباقي نصها غادي نحيدها دابا نيت ان شاء الله تعالى. المهم كما قلت لكم اللهم زيد وبارك، الله يبارك لنا في رزقنا وكل واحد عنده خير في دارو. فقط غير من باب المشاركة ديال الاثمنه، لا كانوا شي تخفيضات كانوا شي زيادات باش الواحد يدير بحسابه وهكذا، اما ماشي من باب الرياء والعياذ بالله. صافي هادشي اللي كاين الاخوات. كنتمنى هاد ال vlog يكون عجبكم. الا ما شفتوش شي حاجة راه كما قلت لكم باقي لي الهري، يعني راه خديت حتى الفينو ولكن بقى في الطوموبيل، نسيت ما طلعتوش حتى طلعوا راجلي بالحق، طلع معايا شي وخلى شي الاخر، غير الفينو اللي بقى ياك باش نحطكم. وسميتو شنو باقي عاود، وداكشي ديال باقي الفراس صافي. غير البلبوله، السميده عندي، العدس عندي، الروز عندي، الشعرية عندي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الزيت كذلك راه كنت déjà شاركت معكم، كنت مخليه في stock واحد 8 ايطرو غادي نجبدها باش نبدا نديرو في التحضيرات ان شاء الله تعالى. يعني المهم اي حاجة ما شفتوهاش راها عندي في stock الحمد لله بفضل الله سبحانه وتعالى. و صافي غتبقى عندي غير شي حاجة قليله اللي غادي تخصني ان شاء الله. باقي لي واحد الحك تاع الجبن تفكرتو، معني كاتبه في الليستة، انا ما كنمشيش بلا لائحة، راني وريتها لكم في الاول كاتباها. المهم الجبن ما لقيتوش في بيم ونسيت ما خديتوش من تمايا، يعني من شي محل حداهم. ما علينا، مرة اخرى ان شاء الله. هذا ما كان، خليت لكم الراحة وخا طولت عليكم. السلام عليكم.